Anne Hidalgo واقيل خافت، هذه رئيس تاع بلديه تاع باريس، كان prévu باش تروح تعوم في la Seine 23 juin، mais finalement قالت لهم انا ما نروحش. الناس اللي ما تبعتش القضيه، في 23 جوان كان مقرر أن الرئيس الفرنسي ماكرون يروح يسبح مع هذه Anne Hidalgo اللي هي رئيسة بلدية باريس في la Seine. و la Seine هو ماء ملوث، لكن قال لك نصفوه وصرفنا دراهم باش نبينوا للناس باللي هذوك الدراهم اللي صرفناهم درنا التنقية تاع la Seine، donc حنايا نروحوا نعوموا فيه انا ورئيس بلديه باريس. الشعب الفرنسي كي سمع بالامر هذا قال لك هو يصرف لنا في دراهمنا، donc حنا واش نروحوا نديروا؟ نروحوا نتغوطوا له نهار هذاك اللي يروح يعوم فيه مع رئيس البلديه، وداروا حتى un site internet باش يعرفوا الاوقات اللي يكون فيها ولازم يدخلوا المراحيض. donc رئيس البلدية كيما راكم شفتوا خافت، قالت لك انايا ما نروحش 23، وحطوا communiqué في ال site تاعها قال لك باللي.